السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور لكل عاشقات قميص جوهرة. في هذا الفيديو هذا جبت لكم موديلات راقيين رائعين، قمايص اللي كيجيو خفافين غزالين في الخدمة ديالهم، اللوينات رائعين كيناسبوا جميع الاذواق. فنخليكم دابا مع الفيديو وفرجه ممتعة. غادي نبداو مع هذا القميص هذا. شوفوا معايا العشاق الراندا، موديل انيق جدا في ال bleu ciel. شوفوا معايا الخدمة ديالو ما شاء الله كيفاش كتجي متقونه، كيجي هكا مع الحزام ديالو. فكيف ما كتشاهدوا معايا جوهره بالراندا كتجي راقية و classe في اللبسه. وبالنسبة لهذا القميص هذا فهو كيجي بفصاله جبلية كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. و les détails ديال الخدمة فهما الفيديو تيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة ديال هذا القميص هذا. كذلك هنايا صوره مقربة اكثر واكثر. شوفوا معايا ما شاء الله على الخدمة ديال الراندا كيفاش متقونه. قميص ديال جوهره صراحة كيجي غزال بالخدمة ديال الراندا. حتى تخليو لي في التعاليق تقولوا لي شنو كيعجبكم اكثر، واش كتبغيوه بالراندا اولا كتبغيوه بشي خدمة اخرى. شوفوا معايا هنايا هاد الموديلات هادو اللي كيجيو بجوهره مخدومين بالراندا والتنبات. فكيف ما كتشاهدوا معايا كيجيو بالوينات مختلفين. شوفوا معايا ما شاء الله على الخدمة كيفاش متقونه، اللوينات لون انسيك في لون. شوفوا معايا كيفاش كيجيو في الخدمة ديالهم، les détails ديال الخدمة كيجيو بالراندا حصيره مع التنبات اللي كيجي هكا في جهة الصدر. شوفوا معايا هاد اللوين هذا حتى هو، وهنا ايضا هذا الموديل هذا اللي كيجي في ال bleu ciel. كيف ما كتشاهدوا معايا الكميمات كيجيو هكا قصيصرين. بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو هكا شي حاجة اللي يجيو الكمام ديالها قصارين. فشوفوا معايا كذلك هنايا هاد اللوين هذا. فكيف ما كتلاحظوا معايا معاهم الحزام ديالهم، فممكن تلبسيه هكا مطلوق وممكن تلبسيه مع الحزام. شوفوا معايا كذلك هاد اللوين هذا حتى هو كيفاش كيجي غزال في اللبسه ديالو. وشوفوا معايا التنبات كيفاش جا غزال. ندوزو لهاد الموديل هذا من قميص جوهره، نفس الموديل اللي شفنا في الاول ديال الفيديو، غير هذا كيجي هكا في ال rose bébé كيف ما كتشاهدوا معايا. وهنايا ايضا نفس الموديل، اختلاف فقط في اللون ديال القميص ديال جوهره. ندوزو كذلك لهذا الموديل هذا. شوفوا معايا اللي كيجي حتى هو مخدوم بالراندا والطرز، فكيجي مع الحزام ديالو. شوفوا معايا les détails ديال الخديمه، موديل انيق جدا. وكيف ما كتعرفوا عزيزاتي فجوهره دائما كتبقى في الموضة، يعني ما كديموضاش. العديد من السيدات كيبغيو قفيطنات او كنيدرات يكونوا بثوب جوهره، وما صراحة تيجيو راقيين في اللبسه ديالهم. شوفوا معايا عزيزاتي هذا الموديل كيفاش كيجي في اللبسه. ندوزو كذلك لهذا الموديل هذا اللي حتى هو كيجي بالراندا. شوفوا معايا الخدمة ديالو كيفاش كتجي، القميص كيجي حتى هو بصاله جبلية من جهة الكتاف، موديل انيق جدا. فممكن يتلبس هكا بوحديتو بلا حزام، ممكن يتلبس مع الحزام ديالو. شوفوا معايا الفيديو دائما تيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة ديال هذا الموديل هذا. وكيف ما كتلاحظوا معايا عزيزاتي موديلات رائعين، يعني العديد من السيدات كيبغيو يخيطوا قميص جوهره وكيكونوا حايرين في الخياطة او لا في اللون او لا في الخديمه. ففي هاد الموديلات غتشوفوا معايا موديلات متنوعين كيناسبوا جميع الاذواق. ودابا غادي ندوزو الموديل ديال جوهره اللي كيجي بالراندا خفيفة. شوفوا معايا الخدمة ديالو ما شاء الله كيجي غزال في اللبسه ديالو. بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو هكا جوهره مخدومة بالراندا خفيفة، فشوفوا معايا هذا الموديل هذا كيجي انيق في اللبسه كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. وهنايا غادي ندوزو لهذا الموديل هذا اللي كيجي مخدوم بالزواق ديال المعلم هابط حتى لتحت وكيجي في الايدين، موديل راقي كيجي بالوينات مختلفين كذلك كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. ندوزو ايضا لهذا الموديل هذا اللي كيجي بالراندا. شوفوا معايا الخديمه ما شاء الله، موديل انيق جدا كيف ما قلت لكم عزيزاتي. جوهره بالراندا كتجي هماويه في اللبسه ديالها. شوفوا معايا كذلك هذا اللوين هذا حتى هو كيجي بالراندا. مخدوم اللون في اللون كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. وهنا ايضا موديل اخر اللي كيجي بالرانده خفيفة، شوفوا معايا حتى هو كيجي مخدوم اللون في اللون، كتجي الرانده هابطة حتى لتحت ديال القميص. شوفوا معايا les détails ديال الخديمه. كيف ما قلت لكم عزيزاتي، هذا الموديل ممكن يتلبس مع الحزام ديالو، ممكن يتلبس هكا مطلوق على حسب كل سيده وشنو كيعجبها وشنو كتفضل. ندوزو كذلك لهذا الموديل هذا من قميص جوهره اللي كيجي مخدوم بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا ما شاء الله على الخدمة كيفاش متقونه، كيجي هكا ال col ديالو طالع مخدوم بالزواق ديال المعلم، وكيجي لزواق المعلم كذلك في الايدين. فغادي ندوزو عزيزاتي لهذا الموديل هذا اللي حتى هو كيجي مع المجدول، كيجي مخدوم بالزواق المعلم. شوفوا معايا الفصاله ديالو كيفاش كتجي مريحه وانيقه. شوفوا معايا الخدمة كذلك. فهاد الموديل هذا كيجي هكا كاندوره على شكل كاندوره كيف ما كتشاهدوا معايا، حتى هو كيجي غزال في اللبسه ديالو. شوفوا معايا الخدمة عن قرب. وندوزو ايضا لهذا الموديل هذا اللي حتى هو كيجي مخدوم بالرانده. شوفوا معايا فالفيديو تيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخدمة ديال هذا القميص هذا. شوفوا معايا فنفس الخدمة اللي شفنا قبل، كيبقى الاختلاف دائما في اللون ديال الجوهرة. فهذا كذلك بنفس الخدمة، الاختلاف فقط في اللون. فكل سيده كتشوف اللويه اللي كيناسبها وكيناسب اللون ديال البشرة ديالها. ومن هاد الموديلات اللي كتشوفوا معايا اليوم ممكن تاخذوا افكار، فاي سيده باغا تخيط قميص ومازال حيره في الخياطة ممكن تاخذ افكار من هاد الموديلات اللي كتشاهدوا معايا اليوم. فشوفوا معايا كذلك هاد اللوين هذا حتى هو كيجي مخدوم بالرانده وكيجي مع المجدول ديالو. وغادي ندوزو عزيزاتي لهاد القميص هذا اللي حتى هو كيجي بالرانده. شوفوا معايا الخدمة ديالو حتى هي كيفاش كتجي، كيجي بفصاله جبلية، وكيف ما كتشاهدوا معايا كيجي بخدمة متقونه جدا، وكيجي مخدوم اللون في اللون. وحتى تقولوا لي شنو كتفضلوا، واش كتفضلوا الفصاله جبلية اولا كتفضلوا الفصاله عادية. ندوزو لهذا الموديل هذا اللي كيجي على شكل كاندوره كيف ما كتشاهدوا معايا، قميص جوهره على شكل كاندوره، كيجي مع المجدول ديالو، كيجي مخدوم بالزوق ديال المعلم. موديل انيق جدا كيف ما كتشاهدوا معايا عزيزاتي. وشوفوا هذا الموديل كذلك اللي حتى هو كيجي simple غير بالسفيفه والعقيدات. عشاق الاخضر شوفوا معايا هذا الموديل. فكذلك هنا موديل اخر اللي كيجي بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا هذا الموديل هذا اللي كيجي باللوينات، كيجي بالسفيفه على شكل قفطان وبالعقيدات، حتى هو كيجي غزال في اللبسه ديالو. وهنا هذا الموديل كيجي على شكل كاندوره كيف ما كتلاحظوا معايا، ممكن يتلبس هكا بوحديته مطلوق، ممكن يتلبس مع الحزام. هنا كذلك موديل اخر كيجي مخدوم بالزواق ديال المعلم. فهنا عزيزاتي غادي نكونوا قربنا من نهاية الفيديو. كنتمنى انه موديلات اليوم يكونوا نالوا اعجابكم. فإلى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالضغط على زر اعجاب. بقى لي غير نودعكم ونقول لكم الى اللقاء.